قصدك لبس شغل. يلا بسم الله الرحمن الرحيم وهنبدأ الليلة والصلاة على الزين. كيفكم طيبين؟ ان شاء الله تبقوا رايقين. النهارده جينا لكم فكرة جديدة، فيديو بقى من الاخر. هنبقى محققين قواضي. معانا النهارده قضيه سرقه، فهنبدا نقرا المحضر والمشتبه فيهم، وبعد كده هنحقق نشوف مين اللي عمل القضية دي او مين اللي سرق السرقة دي، وهنكتشف كلنا مع بعض. احنا اول مرة اصلا برضه نعرفها معاكم يعني. هنقراها معاكم وهنشوف الدنيا ماشيه ازاي، وانتوا لو عرفتوا الحل اكتبوا لنا في الكومنتات. وقفوا الفيديو قبل ما احنا نقول الحل واكتبوا تحت في الكومنتات، واللي هيكسب هنقول اسمه الحلقة الجاية. بالظبط كده. يلا بينا. يلا بينا. ايه بقى؟ بسم الله الرحمن الرحيم كده. احنا معانا النهارده قضيه سرقه محل ذهب. ماشي، ابدأي كده. هقرا المحضر بعد بقى. ماشي. تاريخ 12 يونيو 2024. تمام. مقدم البلاغ الحاج محمود عارف، صاحب محل ذهب كنوز عارف. مضمون البلاغ: في الساعة 7 صباحا أبلغ الحاج محمود إن محل الذهب الخاص به قد تم اقتحامه وسرقت منه مصوغات ذهبية بقيمة 1,200,000. اوبا. تمام. يا بخت الحرام. وبعدين؟ تشمل أطقم كاملة وساعات مرصعة وقطع نادرة. ماشي. يبقى كده اللي اتسرق ذهب. انت ممكن بقى تجيب الورقه والقلم ونكتب. نسجل بقى كده مع عشان بعض. كل التفاصيل دي هتفرق معانا. اوكي. يبقى كده الحاجات اللي اتسرقت هي ذهب وساعات وكده، مش فلوس. المسروقات بقيمه 1,200,000 و200,000. ماشي. اوكي. تمام. بيقول لك تفاصيل مكان الواقعه: محل اسمه كنوز عارف بالسيده زينب. يبقى ما بين قوسين كنوز عارف ده اسم المحل. ماشي. والمنطقه السيده زينب وفي السيده. اوكي. وان الباب معلوش اثار كسر، يعني معنى كده ان هو اتفتح بالمفتاح. والخزنه تم فتحها بمفتاح مطابق. يبقى كده حد معاه المفتاح. حد معاه نسخه من المفاتيح. ركزوا معانا عشان انا هكتب كل ده. يبقى حد معاه مفتاح المحل والخزنه كمان. ماشي. اتفتح بالمفتاح. وان الكاميرات الداخليه معطله منذ يومين بسبب خلل تقني. ده حد عامل حسابه بقى. ده معطله، بس هم مش قايلين ده يعني باليدوي ولا ايه. ماشي. هيبان. هنكتبها برضو من ضمن الحاجات. الكاميرات بايظه. المهم بقى كاميرا الجراج المقابل سجلت دخول شخص الساعة 2:47 دقيقة صباحا ملثم، خرج بعدها ب20 دقيقة بحقيبة متوسطة الحجم. يعني هو ده الحرامي. ظهر الساعة كام؟ 3:15 أو 3:10 الصبح. 2:47 دقيقة الصبح. ماشي. ومعاه الحقيبة ومغطي وشه. مش باين منه أي ملامح؟ لا، هو بيقول لك ان هو كان مغطي وشه. وخرج بعد 20 دقيقة بحقيبة متوسطة الحجم. ماشي. يبقى الكاميرا دي ايه؟ دي كاميرا قلنا ايه؟ الجراج. كاميرا الجراج عشان برضو نرجع لها. معانا لغايه كده ولا لسه؟ ركزوا معانا عشان الموضوع عمال بيتشعب وبيكبر. يبقى كده احنا قرينا المحضر وتفاصيل مكان الواقعه. هندخل بقى على التحريات الاوليه. تمام. ماشي. بيقول لك لا كسر ولا عنف، السرقه تمت بمفتاح اصلي. احنا دي احنا استنتجناها. اسمها ايه؟ استنتجناها او استنبطناها. هي استنتجناها لما قلنا المفتاح اللي هو اصلي. ايه رايكم فينا واحنا محققين؟ شكلنا حلو صح؟ شكلنا نيله. الكاميرات الداخليه لا تعمل. اوكي. ماشي. دي برضه كاتبينها. دي تمام ودي تمام. المفتاح نظام الانذار لم يفعل ليله الحادث. يبقى ده حد من جوه عشان مع المفاتيح وعطل نظام الانذار ما شغلوش. حد كده من اللي جوه. خلينا برضو نكتبها يعني معمول بفعل فاعل. ايوه صح. نظام الانذار. لا يعني ما هو كده فعل عشان سرق. ايوه معمول يعني من حد جوه نظام الانذار. لا احد لاحظ حركه مريبه في الشارع الا سياره توقفت دقيقتين امام المحل. انت بتقري ليه باللغه العربيه الفصحى؟ عشان هو مكتوب باللغه العربيه. حولتها بالعاميه. ما نعقبال ما ترجمها في الدنيا سهله. ماشي. مفيش حاجه يعني مفيش حركه مريبه حصلت في الشارع. في بس عربيه وقفت دقيقتين قدام المحل. ماشي. رقم 6. استني بس كده نسجلها. وبيقول لك ان المحل شغال فيه 4 موظفين. ماشي. هي ثواني بس انا عايز استفسر على حاجه. العربيه دي وقفت في انهي حته؟ قدام المحل نفسه؟ بيقول لك ما فيش حركه مريبه حصلت. مش في الجراج مثلا؟ لا
عشان الكاميرات الجراج هي الوحيده اللي جايبه. هم عرفوا ازاي ان هي وقفت قدام المحل؟ ما اعرفش بقى، يعني هنشوف بقى في دي التحريات الاوليه. بيقول لك المشتبه فيهم واسباب الاشتباه، دي بقى الحته المهمه، دي مهمه قوي، دي ركزوا فيها يا جماعه. عندنا 3 مشتبهين. اول واحد اسمه اكرم حسين، تمام، مساعد بالمحل. اكرم حسين ده مساعد في المحل، شغال بقاله 6 سنين في المحل. مساعد لسه موجود قاعد في المحل؟ مش ذاكرين، بس طالما مساعد بالمحل يبقى لسه موجود، يبقى لسه شغال. اوكي ماشي. ايه تاني؟ بيقول لك عنده نسخه من المفتاح. دي كده النقطه دي. بيقول لك مؤخرا بقى يتاخر عن العمل. ماشي. وعليه كارد 200,000 جنيه. الحته المهمه بقى جدا ان موبايله تم رصده ان هو موجود بجوار المحل الساعه 3 صباحا حسب الابراج. يعني عن طريق شبكات التليفون يا جماعه، عشان بس اللي مش واصله المعلومه، عن طريق شبكات التليفون. لما الشرطه رجعت لشركه التليفون عرفت ان هو في الوقت ده الساعه 3 الفجر موبايله كان شغال في المنطقه دي عن طريق الGPS بجوار المحل. اوكي، ده كده المشتبه الاول. الثاني بقى نرمين عبد الرؤوف، موظفه حسابات. تمام، نرمين دي موظفه بتاعت المحل برضو كاتبين موظفه حسابات لكن مش كاتبين. ماشي. لا هي بص كاتبين حاجه برضو. بيقول لك ايه حصلت مشاده، اتخانقت هي وصاحب المحل قبل الواقعه باسبوع. تمام ماشي. ده برضو سبب، يعني مش شرط هو كل اللي عايزه تنتقم مثلا. كل اللي هيتخانق مع مديره في الشغل هيروح يسرقه والله لا اسرقك. لا يعني هي ممكن يبقى ده سبب ان هي يحصل السرقه يعني. يبقى الاول السبب بتاعه ان هو عليه كارد. الثانيه دي الاولاني ده سببه مقنع شويه ان هو عليه ديون. فماشي اوكي. بص بقى الحته المهمه بتقول لك ايه، طلبوا منها ان هي تسلم المفتاح المكتب بس هي ما عملتش كده. شفت بقى؟ حلو ده، يعني هي لسه معاها نسخه من المفتاح زيها زي اكرم. ايوه واكرم معاه نسخه بالظبط، ونرمين معاها نسخه، يبقى كده برضه نرمين مع عليها نجمه كده. بيقول لك ايه رصدت وهي تبحث عن الانترنت كيفيه تعطيل انظمه المراقبه. واحنا يعني ان هي لقوا ان هي بتعمل سيرش على ان هي ايه ازاي تعطل الكاميرات وكده. واحنا قبلها قايلين احنا قلنا ان في التحريات الاوليه ان تعطلت الكاميرات الداخليه لا تعمل، ان نظام الانذار لم يفعل ليله الحادث. ده الانذار. ايوه، وهي كانت بتدور على ايه؟ تعطيل انظمه المراقبه، مش كاتبين الكاميرات. المراقبه دي ممكن تبقى كاميرات وممكن تبقى انذار. ماشي اوكي، هنحطها برضو في الحسبان يعني. دي برضو يعني ايه من ضمن المشتبه فيهم الاقوياء. بيقول لك ان هي كان معاها خط موبايل غير مسجل وتم تشغيله قبل الجريمه ب3 ايام واغلق بعدها مباشره. يعني فتحت الموبايل قبل استخدمته في الفتره دي وبعد كده راحت رميته، قفلته على طول بعد الواقعه. فهمتك. حاسس ان نرمين كده تستاهل يتحط عليها نجمتين مش نجمه واحده. لانها صح؟ عندها اللي هي حصلت خناقه ما بينها وما بين الموظف اللي هو الحاج اسمه ايه محمود عارف. محمود عارف صاحب المحل. وان هي معاها مفتاح قالوا لها سلميه وما سلمتهوش. وحوار بقى ان هي بتعمل سيرش عن تعطيل الانظمه. دي غريبه دي، اللي يخلي حد طبيعي يعمل سيرش ان هو ازاي يوقف الانذار ولا يوقف الكاميرات، دي مش طبيعيه. بيقول لك بقى ايه الثالث واحد كريم شعبان. شعبان زوج ابنه الحاج محمود. ماشي، زوج بنته. جوز مراته. تمام، يعني جوز مراته بقول لك جوز بنته. يعني الحاج محمود ده حماه. بيقول لك له خلاف مالي قديم مع الحاج صاحب المحل الحاج محمود عارف. مع حماه، بيتخانق مع حماه. اوكي. بيقول لك ان هو كان شريك سابق بس خلاص صفوا يعني الشراكه دي. خرجوا الشراكه دي، بوظوا الشراكه. ماشي اوكي. وعنده مفتاح قديم قال ان هو سلمه بس ما حدش متاكد من الحوار ده. يعني وارد برضه يكون مع نسخه من المفتاح. احتمال واحتمال لا. كده يبقى كريم عليه نجمه هو كمان. بيقول لك اشترى سياره جديده كاش ب400,000 جنيه منذ يومين. الله اكبر. وقال انها من ارباح تجاره رز. الرز يجيب عربيه بكام انت قلتي؟ ب400,000. بس ايه دلوقتي عربيه ب400,000 دي عادي. رز ايه اللي يجيب ب400,000 جنيه؟ ما اعرفش. ده لو رز بسمتي. الرز يا جماعه يكتبوا لنا بتكسبوا يعني لو رز بسمتي مش هيجيب الرقم ده. بس ماشي، ده كده ده انا حاسس ان هو يبقى عليه نجمتين برضه زي نرمين. بس اقول لك على حاجه، هو دلوقتي بيقول لك ان هو اشترى عربيه ب400,000 بس من يومين، وان الواقعه دي كانت امبارح من يومين. يعني العربيه شاريها قبل الواقعه بيوم. انت عايز تقولي كده يعني؟ تمام. وقال لك كاش، اشتراها كاش. ايوه، ما هو الفلوس هو واخدها. قصدي ان هو ما هو ملحقش واخدها ذهب. لا فعايزه تروحي تحوليها لفلوس. تروحي
يحولها لفلوس ايه؟ هو اشترى اصلا قبل الجريمه. ايوه انا قصدي يعني لو كان اشترى فعلا بفلوس الذهب ايوه كان محتاج ان هو يحولها بفلوس. ايوه، ومش هيشتريها كاش قبل ما يسرق، اكيد لا، فياخدها قسط مثلا. لا تمام لا ماشي كده، دي خلاص المشتبه فيهم كلهم، مفيش حد تاني. 3 هم اكرم حسين ونرمين، مش عارف اسمها نرمين ايه، نرمين عبد الرؤوف، ما علينا، احنا هنطلع لها بطاقه. وكريم شعبان. عبد الرؤوف وكريم شعبان. احنا كده عايزين نقول ان اكرم حسين كان ده المساعد بتاع الحاج محمود عارف في المحل، ومش عارفين بقى مشي ولا لسه موجود. ونرمين عبد الرؤوف دي الحسابات بتاعت المحل برضو مش عارفين هي لا دي مشيت. بيقول لك ان هي حصل في خناقه ما بينها وما بين يعمل عليها اكس كده ان هي مشيت. لكن اكرم ده ما قالوش مشي ولا لا. وكريم شعبان ده جوز بنت الحاج، وبيقول لك في كان مشاكل برضو ما بينهم، كان في مشاكل وان هو كان شريك بس خلاص فضوا الشراب كده. ال3 معانا تمام. ايه بقى تاني عندنا؟ في بيقول لك بقى ان ايه، في تحريات معمقه وربط الخيوط. حلو ده عشان نشلبك الدنيا بقى، يبقى الكوميونيكيشن مظبوطه بقى ما بين كل حاجه وبعضها. بيقول لك حللوا المكالمات والتليفونات بتاعتهم، ان لقوا ان اكرم ان هو تم تاكيد تواجده، بس هو قال ان هو كان معدي من الشارع بعد ما خرج من القهوه، بعد ما خلص الشيفت بتاعه. لا بعد ما خرج من القهوه. عدى على تحت المحل، عدى من جنب من عند الشارع بتاع المحل. بيقول لك وان نرمين الشريحه الغير مسجله عملت منها مكالمه في منطقه مع رقم في منطقه الحرفيين قبل الحادث، يعني كلمت حد في منطقه الحرفيين. طب ما ده ما يخليهاش ان هي ده مش سبب، ما يشيلش الشكوك من عليها يعني، بس برضو ما يدينهاش ولا يدينها. يعني هي كده في النص. وان كريم استخدم بطاقه مشتريات في وقت وقوع الجريمه في محطه وقود على الطريق السويس. بيقول لك ان هو كاتبين كده، بكلم مدرس لغه عربيه. هو كاتبين، ما هي دي كلها حاجات بنزينه يا جماعه. الساعه 3 الفجر هو هيكتبوا لك المحاضر بالعاميه ويكتبوها بالفرنكو بقى، عشان بس اللي بيتفرج علينا المشاهد المصري البسيط يعرف يتفاعل مع القضيه. هفهمك وانا بقرا كده هنا، يعني مش دماغي مش بتترجم عني على طول، يعني شويه معلش يا جماعه سامحونا. يعني ان هو لقوا ان هو دفع بالفيزا، فاشترى بنزين الساعه 2:55 على طريق السويس. تمام، الساعه 3 الفجر. طريق السويس. واحنا قلنا ان المحل ده فين؟ في السيده زينب. يبقى كده ده بعيد خالص، يبقى ده مش كريم. ايش عرفك؟ لسه لحد دلوقتي احنا ما نعرفش. ممكن صح. ممكن يبقى مدي البطاقه لحد، اصل الفيزا ممكن لاي حد يستخدمها لو معاه الباسورد يعني. ماشي اوكي. بس يعني احنا دلوقتي اكتر حاجه في التحريات المعمقه دي احنا ان هي بتدين اكتر واحد ده اكرم هو اكتر واحد، عشان هو كان معدي من جنب المحل. يبقى اكرم ده نعمل عليه دايره كبيره ماشي. بيقول لك بقى ان حللوا الكاميرات اللي هي كانت عند في الجراج، ان بيقول لك ان الراجل اللي هو المغطي وش الملثم ده متوسط البنيه، ده طويل قوي يعني ولا قصير قوي؟ جسمه متوسط، ولا تخين قوي ولا رفيع قوي. بيقول لك ان الضباط بقى لاحظوا ان الشخص ده كان بيعرج بسيط برجله اليمين. ماشي، بيقول لك دي معلومه حلوه. اوكي، ان نفس الحركه دي موجوده عند اكرم من اصابه قديمه في الركبه. اوبا، لا ده اكرم ده يتعمل عليه دواير. يعمل عليه دواير. ايوه، اكتر واحد كده مشتبه فيهم. تحليل الادله الفنيه، الخزنه تم فتحها بمفتاح اصلي. حلو، تمام. في بصمات طيب ولا اي حاجه؟ بيقول لك تم الكشف على ادوات الكترونيه لتعطيل الكاميرات. بيقول لك لم يستخدم اي جهاز خارجي، يعني مفيش جهاز من بره هو اللي عطل الكاميرات دي، متعطله من جوه من الجهاز نفسه. ايوه، في ادوات الكترونيه اللي عطلت. ما احنا قلنا ده حد بيخش المحل يعني مش حد من بره، سهل عليه الدخول والخروج، فراح قفل الكاميرات. اوكي. بيقول لك ان الملفات الخاصه بالنظام الامني تم مسحها يدويا من داخل المحل، يعني حد اللي مسح ده نفس اللي قفل الكاميرات. اوكي تمام، ده حد صايع قوي ده. هو عارف كل حاجه من جوه، هيعرف يتعامل. حافظ المحل من الاخر. بص بقى، بيقول لك ايه، ان تم العثور على بصمه. ايوه، هي دي بقى جزئيه من على المقبض بتاع الخزنه تطابق بصمه نرمين. زي بصمه نرمين. بيقول
لك ان المكان ده مش المكان الطبيعي بتاعها بتاع شغلها يعني. ثواني، ما انا كنت لسه اقول لك، ما هي نرمين في الحسابات، فحسابات يعني فلوس، فالفلوس بتتحط في الخزنه. لا بيقول لك ان المكان ده مش مكانها الطبيعي، يعني ان المكتب ده مش المكان بتاعها الطبيعي، ممكن الخزنه دي كانت بتبقى بتاع الحاج محمود عارف بس. يعني الخزنه دي نرمين ملهاش اكسس عليها ان هي تفتحها وتقفلها كل شويه، او مش هي المكان اللي بتروح له يعني. تمام. بس ايه بعد كده؟ بيقول لك بقى ان تم تحليل الاموال، ان اكرم حاول يسحب مبلغ 50,000 جنيه من الفيزا بعد الحادثه ب 24 ساعه. بعد الحادثه ب 24 ساعه. تمام. اكرم تاني. بص عمال ايه، كل الشكوك عماله بتلف حواليه. اخرب بيتك يا اكرم. بيقول لك ان نرمين اشترت موبايل جديد كاش ب 18,000. هم ايه حوار الكاشات اللي عمالين دلوقتي الفلوس كترت في ايديهم. طب بس 18,000 دي يعني مش رقم. دلوقتي عادي، بس ما تسرقش 1,200,000 ذهب تروح تشتري موبايل. دي هتبقى تروح تشتري 16 برو ماكس المفروض 1 تيرا، فاهم؟ ده انت عبيطه قوي لو عملت كده. ماشي تمام. وان كريم بالفعل اشترى عربيه، بس اتضح ان الفلوس دي محوله له من والد زوجته كجزء من تسويه ماليه مؤجله. يعني هو حماية الحاج عارف ده. ان هو بيصفوا حسابات فبعت له بقيه الفلوس. عشان هم خلصوا الشراكه ما بينهم، فضوا الشراكه فبياخد باقي حقه. صح كده؟ صح كده. يعني كريم دي فلوسه كده. كريم كده هو اقل واحد عليه نجوم. انا شايفه ان فعلا ان كريم ده نحاول نستبعده لكذا سبب. ان السبب الاولاني ان هو العربيه اللي اشتراها دي قبل الحادثه اصلا بيومين. واحنا بعد كده عرفنا ان الفلوس اللي متحوله له دي فلوس من الحاج عارف نفسه، فالحاج يعني مش هيديله فلوس وبعد كده يروح مسرقه. تمام. وان يعني اصلا الفلوس اللي كانت يعني اللي اتسرق مش فلوس، سرق ذهب. قيمه كام لو انتوا فاكرين معانا؟ قيمه كام؟ استنى كده انا فاكر. انت فاكر؟ ايوه انا افتكرت. 1,200,000 يعني كريم كده. احنا وكريم كمان في سبب مهم جدا ممكن يستبعده، ان هو اشترى بالفيزا وقت الحادثه. اشترى بالفيزا ساعه وقت الحادثه على طريق السويس. والمحل في السيده. تمام. فانا شايفه ان احنا نشطب على كريم ده. كريم ده نخرجه اصلا من الحزب. اوكي، مبروك يا كريم البراءه. براءه. كده قدامنا اكرم حسين ونرمين عبد الرؤوف. بالظبط. المساعد والمحاسبه بتاعت الشركه. المساعد ممكن يبقى سرق عشان هو عليه ديون. انا حاسس ان هو ليه، عشان هو عليه ديون. وتواجد ساعه الفجر جنب المحل. بالظبط. صح. ومعاه نسخه كده من المفتاح. كل الحاجات بتلف حواليه. وان نرمين حصلت خناقه، بس انت زي ما قلت مش اي حد يتخانق مع المدير ويسرقه. ما خلاش ان هي تسرقه يعني. ما سلمتش المفتاح، بس مش ده سبب برضو ان هي تسرق. وحاجه مهمه جدا ان هم لقوا ان الكاميرا الشخص اللي بيعرج هو في يعني في أكرم. صح. هي دي اكتر حاجه تدينه. بالظبط. واي حاجه تانية يعني اي اسباب اشتباه لنرمين انا حاساها عادي ليها مبررات. بالظبط. لكن اكرم ايه اللي يخليه موجود في الوقت ده؟ ايه اللي يخلي نرمين تخش تسرش عن الموضوع اللي هي تبوظ انظمه المراقبه والكاميرات؟ مش موضوع غريب برضه؟ هو غريب الصراحه. يعني مفيش حد طبيعي بيخش يسرش عن الموضوع ده. هي دي حاجه تخليها فعلا. بس انا معاكي في حته ان هو كل الادله بتدين اكرم. انا حاسه ان هي بتدين اكرم. هو الكلب ده هو اللي عملها. هي نرمين الصراحه ليها يعني هي مشتبه فيها بالنسبه لي 50%. يعني ايه اللي يخليها تسيرش على فعلا حوار الكاميرات؟ وايه اللي يخليها ما تسلمش المفتاح؟ ممكن تكون ضاع مثلا، وارد. بيحصل مع اي حد. وحته ان هي اشترت موبايل ب 18,000 جنيه مش حاجه، دي مش حاجه تدينها قوي يعني. لكن طبيعي. التاني ده بيقول لك ان عليه قرض ب 200,000 وحاول يسحب 50,000 بعد الحادث على طول. بعد الحادث بالظبط. فده كده طب هو الغبي ده ليه ما سحبش ال 200,000 عطاه عشان يسد دينه؟ وممكن يبقى لا مش عايز يسيل كل الذهب فجأة. هو لسه صح الفلوس الذهب ما حولوش. طب انت هتقول مين بقى المشتبه؟ انا وش اكيد الناس كلها اخذت بالها يعني. انا مع اكرم حسين المساعد الحاج في المحل ودينه قطعا هو ده السارق. وانا كمان ادين اكرم. محكمة. يلا نشوف بقى الحل. يلا نشوف الحل. لا بس ثانيه قبل ما نقول لكم الحل، انتوا توقعتوا مين؟ يعني اكتبوا لنا بقى في الكومنتات انتوا قلتوا بسرعه اذا كان عرفتوا مين، ولو جاوبتوا صح هنقول اسم اللي قال الاجابه الصح معانا الفيديو اللي جاي. يلا نشوف الاجابه. يلا بينا. الحل النهائي بقى. خد انت كده بص هيقول لي اقري وهقرا باللغه العربيه عشان مكتوب باللغه العربيه ويقعد يقول لي ايه مش عارف ايه. لا خلاص ماشي اقري عادي. ماشي. بيقول لك بقى الحل النهائي بقى خلاص. بيقول لك ان كريم اللي هو جوز بنته ان العداوه قديمه
بس هو قدر يثبت مكانه ساعه الحادثه. فعشان إن هو كده كان موجود استبعدناه. على طريق السويس. أوكي. وان نرمين عندها دوافع بس كل تحركاتها كانت الكترونيه، واللي سرق دخل المحل بنفسه. ده دخل بنفسه فعلا. كده يبقى الجاني مين؟ اكرم. الادله ان خلت الشك يعني يتحول ليقين ان هو كان موجود حول منطقه المحل. ايوه تمام. وان الحركه اللي هي المميزه اللي لقوها الشخص بيعرج، العرجه اللي في رجله اليمين. وان هو عنده كارد محتاج يسدده. عليه دين. وان هو بعد الحادثه تاني يوم حاول يسحب مبلغ كبير 50,000 جنيه. وان لقوا ان تم حذف ملفات النظام من الداخل بحكم شغله ومكانه، يعني قدر ان هو عشان يعني هو المساعد. فعارف طبعا كل الخبايا بتاعت المكان. بس بيقول لك تم القبض على اكرم، اعترف بالسرقه وقال ان هو سرق وكان عايز يرجع الفلوس بس بعد ما يسدد الدين. لا بعد ايه بقى؟ خلاص يا باشا، خلاص بقى. الحرامي مالوش ديه. خلاص يا اكرم. وكده نستفيد ان ايه؟ ما تمدش ايدك على حاجه مش بتاعتك. ان السرقه ملهاش رجلين. بس خلينا وزي ما قال الاستاذ سامح سند، مفيش جريمه كامله. مفيش جريمه كامله. بس خلينا متفقين على دي. بس ولو وصلتوا لحد هنا انتوا احسن ناس والله. كده خلاص حلينا الجريمه. ولو عجبتكم الفكره قولوا لنا ان احنا نعمل تاني منها. لو عجبكم الفيديو اكتبوا لنا تحت في الكومنتات لو عندكم اي افكار تانية على نفس الموضوع ده برضه بتاع الجرايم. قولوا لنا عايزين نحل بقى قضايا سرقه، قتل، خطف كده. ايوه بالظبط. احنا في الحاجات دي احنا جاهزين، وشفتوا احنا النهارده جبناه ازاي من قفاه. يلا يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لنا لايك عليه، سبسكرايب للشانل، وشير في كل حته، واعملوا لنا فولو على التيك توك والانستجرام والفيسبوك. فعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديده. اشوفكم في فيديو جديد. عديلة. احنا ما شاء الله علينا محققين. المحقق كونان. يبدو لا يخشى المحن. كونان. محققين كده تافهين. احنا اول محققين تافهين.